السلام عليكم ورحمة الله. ناقشنا في حلقة أحرجتك مقولة. ولذلك توجد عيوب في الخليقة. يعني هتلاقي حتى في تركيب الإنسان في عيوب، في تركيب الحيوانات في عيوب. هتقول استغفر الله، في عيوب، يعني إلى الآن مش ثابت إلا أنها عيوب. وذكرنا ما تتضمنه هذه الدعوة من أسلوب يسمى في علم المغالطات المنطقية تحويل عبء الإثبات. هم يقع عليهم عبء التدليل على أن العشوائية واللا قصدية يمكن أن تأتي بكل هذا الإتقان والتصميم في الكائنات، ويتمسكون بأشياء يدعون أنها عيوب ثم يطالبونك بإثبات أنها ليست عيوبا. وبينا مع ذلك بالتفصيل كيف يتضح أكثر وأكثر بالعلم الصحيح أن ما يدعون أنه عيوب كشبكية العين والزائدة الدودية وقناة السائل المنوي هي في الحقيقة أدلة بديعة على الإتقان والإحكام. أمثلتنا اليوم إخواني هي من عالم الحيوان، ومفاجآتها أكبر من مفاجآت الحلقة الماضية. يقولون لك في الحيوانات أخطاء وأعضاء زائدة تدل على أنها لم تأتي بتصميم خالق عليم. فما فائدة أجنحة الطيور التي لا تطير؟ ما فائدة العظام الخلفية في الحوت؟ ما فائدة الطول الزائد للعصب الحنجري الراجع لدى الزرافة؟ تعالوا نتناول إحدى هذه النقاط اليوم، ونؤجل الثانية وقصتها الفريدة الصادمة للحلقة القادمة. أولا، أجنحة الطيور التي لا تطير. قالوا: طيب إيش مكان هذه الأجنحة؟ نعامة بأجنحة وما بتطير. الإم هذه بأجنحة وما بتطير، الرية هذه وما بتطير، وليش؟ والبطريق كمان وبأجنحة وما بطير، وغاق قلباقس بأجنحة وما بطير. طبعا سيسكت، يحك رأسه الواحد. لماذا فعلا؟ التطور يقول لك الجواب سهل. لا معلش، قبل ما نسمع جواب التطوري أنا حكيت رأسي فعلا وكلفت نفسي أن أبحث وسألت البطريق: أصحيح ما رواه بعضهم عني وعنك أن فينا عيوبا وأعضاء بلا فائدة؟ أم ترى ما زعموا زورا وبهتانا وإفكا؟ أما عني فقد رأيت في الحلقة الماضية ما زعموه من أخطاء وزيادة أعضاء في جسمي البشري زورا وبهتانا وإفكا. فماذا عنك؟ لم يجبني البطريق لست أدري على طريقة إيلي أبو ماضي، بل قال لي بلسان حاله: اصحبني في رحلة في هذا الفيديو من إنتاج الBBC لتعرف الجواب. قال لي البطريق: حتى أعيش في الأجواء القطبية شديدة البرودة فإن جسمي مليء بالدهون، وحتى أحافظ على هذه الدهون فلا بد لي من أن أنزل في الماء لأصطاد. لكن يا بطريق، كيف تستطيع أن تنزل بجسمك المليء بالشحوم والتي ستجعلك تطفو على الماء؟ أجابني: أرأيت هذه الأجنحة التي قالوا أنها بلا فائدة؟ تعال نرى ماذا أصنع بها. انظر إلي وأنا أضرب بها الماء فأغوص بسرعة عالية عميقا عميقا في البحر تماما كما الطائر في جو السماء. انظر إلي وأنا أستخدم أجنحتي لأتوجه يمنة ويسرة كما أريد. لكن كيف استطعت أن تخرج من الماء بهذه السرعة الصاروخية؟ أجابني البطريق: أرأيت هذه الأجنحة نفسها التي زعموا أنها بلا فائدة؟ إنها مصممة بشكل عجيب. انظر إلي ماذا سأفعل. سأصعد لأسبح وأتقلب عند سطح البحر أولا. أتدري لماذا؟ لأملأ ريش أجنحتي بفقاعات الهواء. يساعدها على ذلك أن لدي غددا تفرز عليها مادة دهنية عازلة للماء. انظر إلى فقاعات الهواء وهي تتجمع بين الريش. ثم سأنزل في الماء مرة أخرى حتى يقوم الماء بضغط أجنحتي وما حوته من هذه الفقاعات، وهذا يقلل كثافة جسمي. فالآن أستطيع أن أصعد إلى سطح البحر بسرعة هائلة مطلقا فقاعات الهواء كأني طائرة نفاثة، وهذه الفقاعات تقلل احتكاك جسمي بالماء فتسهل خروجي. فبأجنحتي نزلت لأكسب عيشي وبأجنحتي أصعد، ولولا أجنحتي التي زعموا أنها بلا فائدة لما عشت أصلا. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال
هذا ونحن لم نتكلم عن تصميم الجهاز الدموي الذي يمد جناحي البطريق بالطاقة، عن المواصفات الخاصة لصبغة الهيموغلوبين والميوغلوبين اللتين تساعدان البطريق على البقاء 20 دقيقة تحت الماء بشكل متواصل، عن كثافة عظامه وعظام جناحيه التي تمكنه من هذا الغوص والصعود. وانظروا إخواني كيف أن ما يجعل منه البعض شبهة يتحول بالعلم إلى دليل جديد على عظمة الله تعالى. رأينا ذلك في شبكية العين وغيرها الحلقة الماضية، وها نحن نراه في جناحي البطريق الذي اتخذ منه أتباع الخرافة شبهة، وهو مليء بآيات العظمة والحكمة والقدرة. ماذا عن النعام؟ لديه أجنحة ولا يطير أيضا. كلف نفسك أيها السائل أن تتابع برنامجا وثائقيا لترى هذا الطائر الذي تصل سرعته إلى 80 كيلومترا في الساعة كيف يستخدم أجنحته كمكابح لتخفيف سرعته والدوران المفاجئ أثناء المطاردات أو الهرب من الافتراس، كيف يستخدم أجنحته لتخويف الحيوانات التي تعتدي على بيوضه وللاستعراض عند التزاوج وغيرها وغيرها. ثم عد بعد ذلك كله واسمعهم يقولون. فالآن الخلقوي أو التكويني لا يستطيع أن يفسر لنا لماذا هذه الطيور لها أجنحة ولا تطير. بالإضافة إلى هذا كله إخواني، لاحظوا مغالطة الاستدلال الدائري في الحديث عن أجنحة الطيور. الاستدلال الدائري circular reasoning مغالطة معروفة في علم المغالطات المنطقية، يجعل فيها المدعي برهانه من نفس الدعوة التي يريد برهنتها، يعني الدعوة هي نفسها النتيجة. حين يقول هؤلاء أن هذه الأجنحة بلا فائدة، ما الذي يجعلكم تحكمون أنها بفائدة أو بلا فائدة؟ سيقولون مساعدتها للحيوان على البقاء حسب مفهوم الانتخاب الطبيعي. هذه الأجنحة لا تساعد الحيوان وبالتالي فليس لها فائدة، وبالتالي فقد جاءت بها الصدف العمياء لا بتصميم حكيم. يعني افترضوا أن خرافة التطور صحيحة، وبالتالي فمعيارها فيما له فائدة وما ليس له فائدة معيار صحيح وهو مساعدته على البقاء، فحكموا بأن هذه الأجنحة بلا فائدة لأنها لا تساعد على البقاء بزعمهم، وبالتالي فلا خلق عن قصد، إذن فالتطور صحيح. هذا هو الاستدلال الدائري، وهو يشبه أن أقول لك أنا صادق، وبما أني صادق فإن قلت لك أني لا أكذب فأنا صادق في هذه الدعوة، وبالتالي فأنا صادق. الدليل مأخوذ من الدعوة نفسها. فنقول لهم المنظومة الإيمانية المنسجمة المتوافقة مع العلم الصحيح الخالية من مغالطاتكم تقول أن الخالق يخلق أشياء للجمال، فقال في أصناف من الحيوانات ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. فحتى لو افترضنا أن أجنحة وذيول الطيور الجميلة كالطواويس وغيرها لا تساعد على البقاء، وحتى لو افترضنا أنكم اطلعتم على أحاسيس هذه الطيور وميولها الجنسية وأثبتتم أنها لا تساعد في التزاوج، فيكفي أنها تدل العقلاء على أن لهذا الجمال خالقا. فكيف عندما نرى أن هذه الأجنحة ليست مفيدة جماليا لنا نحن عباد الله فحسب، ولا مفيدة لهذه الطيور فحسب، بل تبلغ أن تكون أساسية لحياتها كما رأينا في البطريق والنعام. ختاما إخواني، أنا احترت حقيقة في إعطاء عنوان لهذه الحلقة، فنحن اعتدنا أن نذكر مغالطة منطقية أو حيلة نفسية ثم نعطي أمثلة عليها. ذكرنا في الحلقات السابقة أسلوب خلط الخرافة بالحقائق، وأسلوب أجرني عقلك، وخاطبهم كأطفال، وتحويل عبء الإثبات. ماذا نسمي اليوم قولهم الجناح للطيران؟ وبما أن البطريق لا يطير والنعامة لا تطير، إذن أجنحتها على الفاضي، وهذا يدل على أن الكائنات الحية جاءت بالتطور الصدفي. ماذا نسمي كلامهم هذا بعدما رأينا الذي رأيناه؟ هل هو مثال آخر على خاطبهم كأطفال يحتقرون به عقول أتباعهم؟ أم هي مغالطة الاحتجاج بالجهل، إذ يجهلون أو يتجاهلون وظيفة جزء من جسم الكائن الحي فيجعلون جهلهم هذا حجة؟ أم هي مغالطة آلهة الفجوات، لديهم فجوات معرفية فيسدونها بنسبة الأفعال إلى الخرافة، يعني بما أنه لا فائدة للأجنحة فمين غيره؟ لابد أنه التطور،
هو الذي جاء بهذه الأجنحة؟ أم هي مغالطة التضليل بالمقدمات الخاطئة، حيث بدأوا بمقدمة أنها أجنحة بلا فائدة وانتقلوا بالمستمع إلى نتائج رتبوها على هذه المقدمة دون أن يعطوه فرصة لمحاكمة صحة المقدمة أصلا؟ أم هي مغالطة الاستدلال الدائري كما شرحنا، أم أنها مغالطة تحويل عبء الإثبات، إذ تعاموا عن كل أمثلة الإتقان والإحكام، لا أقول في الكائنات الحية بشكل عام فحسب، بل وفي نفس الحيوانات التي اتخذوا من أجنحتها شبهات. وبدل أن يثبتوا أنه يمكن للعشوائية والصدفية والانتخاب الأعمى أن يأتي بهذا كله، حولوا عبء إثبات وظيفة أجنحة الطيور علينا. أم أنها ظلمات بعضها فوق بعض؟ احترت حقيقة إخواني ماذا أسميها، وأترك الجواب لكم، والسلام عليكم.